السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة أثاث ثقة. كما راكم تشوفوا خاوتنا جبنا لكم صالون ليون في لون بزاف شباب ولون جديد، نضربوا عليه لمحة ونشرحوه لكم. le salon lion اللي كامل تعرفوه، اللي نظر يشوفوه بلون بزاف شباب، وكاين ثاني le modèle L. هذه المرة دخلنا في couleur بزاف شابه، couleur claire كيما راكم تشوفوا. الخصائص تاعو راح يبقاو هما. القاعدة تاعو اللي راهي بال D 30 خاوتنا جد مريحه، وكيما راكم تشوفوا القاعدة تاعو جاية عريضة. هنا في الظهر تاعو خاوتنا درنا لكم خده كيما راكم تشوفوا، تتنحى تقدروا تنحوها وتنيطوايو à l'aise. درنا لكم des jetés هديه من محل اثاث ثقة، وفي l'encadrement تاعو راح تلقاو un design اللي مخدوم كامل بال hêtre. Les pieds ثاني راهم بال hêtre خاوتنا، l'encadrement راهو كامل بال hêtre ثاني خاوتنا. وكما راكم تشوفوا في la finition حاجة ما شاء الله. وكما راكم تشوفوا خاوتنا فيه 7 places، معناتها فيه deux fauteuils تاع une place، une banquette تاع 3 places، و une banquette تاع 2 places. La banquette تاع 2 places خاوتنا كذا ومثله. القاعدة تاعو راهي بال D 30، les pieds راهم بال hêtre، l'encadrement كامل بال hêtre، وفيه le même design في l'accoudoir كما راكم تشوفوا اللي راهو ثاني كامل بال hêtre خاوتنا. في الظهر تاعو الثاني خاوتنا كاين زوج مخدات كما راكم تشوفوا اللي يتنحاو. صدقوني خاوتنا غير القاعدة تاعو جد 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 مريحه. ال trois places تاعو كذا ومثله خاوتنا، برك كيما راكم تشوفوا جاي عريض على les deux places تاعو. القاعدة بال D 30، les pieds راهم بال hêtre، l'encadrement راهو بال hêtre، la carcasse راهي bois rouge، وال tissu تاعو راهو ب l'antitache ما عندها بال lingette برك ويتمسح. Le salon lion يعاود ولا لنا بحله جديدة وبلون اللي بزاف شباب، راهو ب le même prix 16 مليون و800 مع النقل 58 ولاية. للاتصال او الاستفسار تقدروا تتصلوا بنا بالارقام اللي راهم اسفل الشاشة. ما تنساوش خاوتنا تخلونا ارائكم في التعليقات وتدعمونا ب j'aime و partage. ما بقى لي غير نقول لكم بعد الكلام سلام.